هيا عسلامتكم الناس الكل ومرحبا مرحبا. اليوم يا سيدي الفيديو متاعنا باش يكون قصير شوية مش طويل كالعادة، ولكن فيه حويجه حبيت نشاركها معاكم. فرحتني برشا برشا، يمكن الحقيقة غيركم يراها بسيطة، ولكن بالنسبة لي تعلمني برشا حاجات وحاجه فرحت بيها من ال sachet متاع عزيزه اللي هي قضية من تونس. يلا نبداو بسم الله. حلومة صديقتي روحت في ال vacances اللي فات وجابت لي هالقضية السمحة، مش قضية، قضيات الحقيقة. اي نبداو بالحاجة الأولى اللي هي الشامية التونسية، وما أدراك من شاميتنا. في الشتاء تنجم تعمل بها برشا حاجات، يا حلومة جات في وقتها الشامية. وزاد البسكوي بتاعنا بنتو، اك البسكوي البنين المزيان اللي يحبوه الناس الكل، الكبار والصغار je crois. هيا كثرت حلومه، قلت لك هيا نكمل بيكو اخر على مياتي، نعرفها تحب القهوة مع الصباح، يعيشك يا حلومه. وزيد الهريسه، يا لله يا لله الهريسه وقيتها في الشتاء، لازمنا الفريكاسي. ايه يا حلومه. المهم كملت لها البرانس، يا لله هاك البسكوي المزيان اللي فرحانة بيه زاده برشا، لاني برشا عليه ما شفتوش وما كليتوش. المهم وما خليت زاده من حالها، كملت لي ال viennoise الكريمة نتاعنا هذيك. يا لله يا لله يعيشك يا حلومه، يراها عامرة عندك. كملت بيكو اخر مع البرانس. يا سيدي بقات حاجة اخرى اللي هي باش نختموا بها، الحلو التونسي نتاعنا. حلومه يحلى ايامك ان شاء الله.